شفنا شو الوضع قدامك يا شيخ؟ في حدا؟ وين الاشتباكات اللي تحت منا؟ يا اخوي؟ وين الاشتباكات اللي تحت منا؟ يلا قولوا الله يرجع. نقعد قدام. الله أكبر. 6000 لا ترى طوق الكبيرة.